السلام عليكم، شو اخباركم؟ اهلا وسهلا فيكم من جديد. وحشتوني من اخر فيديو كنا فيه مع بعض. اليوم رجعت لكم فيديو جديد وسلسلة جديدة. بس قبل لا ابتدي هذه السلسلة، اصلا المطبخ مقلوب فوق وتحت علشان هذه السلسلة اللي راح اسويها اليوم. بس في البداية حبيت اراويكم اني اول شي جهزت الغداء، لان يعني الصباح كنت مشغولة وما نظفت ولا شي، وابتديت بالتنظيفات العميقة للمطبخ، ولكن تذكرت اني لازم اسوي الغداء اول شي. فأنا حطيت الدجاج وراح أحط فيه البهارات. هذه طريقتي، أحط فيها فصوص ثوم. صدور الدجاج طبعا قطعتها نصين بالعرض، عشان يكون عندي كأنه صدرين دجاج، الصدر الواحد يصير اثنين. حطيت ثوم، حطيت بصل بودر، حطيت بهار مخلوط، حطيت ملح وفلفل ايش بعد يا ربي، بابريكا. ممكن تحطوا فلفل حار إذا تريدوا، بس أنا ما أحط عشان الأطفال. وبس، وشوية زيت وشوية نص ملعقة تقريبا أو ملعقة خلينا نقول من صلصة الطماطم، وشوية زيت، وأخلطهم مع بعض. بالعادة أحط فيهم شوية روب، ولكن اليوم ما كان موجود عندي، ما متوفر عندي الروب، فعادي أخلطهم مع بعض وأحطهم في الفرن. وراح أوريكم الشكل النهائي آخر شي لما يجهز، لأني بعد ما أحط هذا الوصفة في الفرن الدجاج راح ابتدي سلسلة تنظيفات المطبخ. بس انا اصلا يعني مثل ما خبرتكم قبل، انا ما عندي تنظيف شهري، تنظيف سنوي، تنظيف شو اسمه، لا انا يوميا اسوي مكان على حسب حاجة المكان. لاني احس اني اذا اسوي مثلا اليوم عندي تنظيف، مثلا حطيت اني عندي تنظيف عميق مثلا الأجهزة الكهربائية أو الأرضيات أو أي شيء، ويصير عندي شيء، فما أريد أتقيد بهذا. فهمتوا علي؟ فأنا يوميا يعني كل يوم أحط مكان أنظفه وخلاص. فإذا حسيت إني يحتاج تنظيف عميق راح أنظفه عميق. بس ليش اليوم اخترت إني أسوي تنظيفات عميقة؟ لأني حابة أجدد في المطبخ. بس قبل لا أجدد المطبخ راح أمسك مكان في المطبخ، وبدون ما أتعب نفسي، وانظفه وارتبه وكل شيء، واشوف ايش اللي ناقص هنا او ايش اللي راح احطه هنا، وبعدين اسجل كل النواقص ونبتدي تجديدات المطبخ. فهي عندي سلسلتين مثل ما خبرتكم. السلسلة الاولى بتكون تنظيفات، والسلسلة الثانية راح تكون تجديد. فكل يوم راح ينزل فيديو ان شاء الله بمكان معين في المطبخ للتنظيف، وبعد ما نخلص التنظيفات كامل اللي في المطبخ نبتدي التجديدات. تمام، مثل ما شايفين المطبخ مقلوب. طلعت كل شيء هنا. هذا الرف هذا يعني حالته ميؤوس منها، فطلعت كل شيء. والحين مثل ما شايفين راح حطيت ماي وصابون، وابتديت افرك وكذا وانظف المكان، وتشوفوا النتيجة في نهاية الفيديو. بس اذا وصلتوا لحد هنا اتمنى تحطوا لي كومنت ولايك وتشجعوني عشان نكمل هذه السلسلة. رايكم يهمني اكيد، وتابعوني.
طبعا بعد ما نشفت هذه الكبت عدل ونظفته سيدة، الحين ابتدي اضبط الاشياء اللي راح اخليها هنا. مثل ما شفتوا في البداية حطيت هذه الصواني اللي اشتريتها، اذا تتذكروا فيديو مشترياتي من مول مارت. فاصفصفهم هنا واحط كم شي، بس احتاج رايكم بالنتيجة النهائية. تمام؟ واذا كان مناسب ولا لا، واكتبوا لي في التعليقات، واشوفكم في الفيديو الجاي، ومع السلامة.